وأكيد بقدرة ربي وبإذن الله ينتصر الخير. هيا هيا يا فنان، أسمعنا ما لديك من ألحان وبسرعة. ليس بعد، ليس بعد، ليس بعد، ما زال لم يكتمل بعد. إذا هي أطفال، أسمعيهم أسمعيهم. طيب، نحب الحياة، نحب العمل، عمل، ونبقى نغني ليحيا الأمل. صغارا نشأنا بأرض الوطن، كبارا
تاع تغريده الطيور ضمن فعاليات مهرجان عمار بوثلجة الدولي في الدوره الخامسه. الحمد لله من علينا ربي بجمله من العروض، بديناها بالكيف وصلنا حتى القفصة. مدة أسبوع عملنا 10 عروض، تونس قفصة، سليانة، الكيف، جريسة، الدهماني، سميتلا، برشا برشا، والحمد لله مزات عنا برشا عروض مبارك إن شاء الله في العطلة الجاية. مسرحية في شكلها جديد بلغة العصافير، منطقة طير، تحكي عن معنى الألوان بين اللون الأسود وبقية الألوان في صراع دائم من أجل الألوان الزاهية، من أجل أن وليداتنا يعشقوا الألوان، في لغة خطاب حلوة برشا، فما ديكور مزيان برشا يساعدهم، معناها أشكال هندسية ملونة، ديكور متحرك فيه وفيه الجامد، شخصيات في بناء شخصية اعتمدنا على أداء وقيمة الممثل كمبدع، معناها يتجدد من عرض إلى آخر، وهذه قيمة تغريدة الطيور. بوبوم في مهرجان عمار بوثلجة. إن شاء الله ربي يوفقنا
بارك الله فيكم. على رسول الله على الغروب أقرب المقربين إلى الدوم سيد الغابة بلا منازع. وهل علمك السيد قطمت؟ كاذب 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 كاذب
خير وسلام. ما أحلى أن نكون في حب ووئام، في حب ووئام. ما أحلى أن نعيش في خير وسلام، في خير وسلام. ما أحلى أن نكون في حب ووئام، في حب ووئام. لا شر يؤذينا، لا ظلم يؤذينا، لا شر يؤذينا، لا ظلم يؤذينا. والدنيا تبقى تبقى آمال للجميع، والدنيا تبقى تبقى آمال للجميع. أحلى أن نعيش في بيت واحد، في بيت واحد. ما أحلى أن نكون في وطن واحد، في وطن واحد. ما أحلى أن نعيش في بيت واحد، في بيت واحد. ما أحلى أن نكون في وطن واحد، في وطن واحد. الحب للجميع والخير للجميع، الحب للجميع والخير للجميع. والدنيا تبقى تبقى آمال للجميع، والدنيا تبقى تبقى آمال للجميع. لا أحلى أن نعيش في خير وسلام، في خير وسلام. لا أن نكون في حب ووئام، في حب ووئام. ما أحلى أن نعيش في خير وسلام، في خير وسلام. ما أحلى أن نكون في حب ووئام، في حب ووئام. لا شر يؤذينا، لا ظلم يؤذينا، لا شر يؤذينا، لا ظلم يؤذينا. والدنيا تبقى تبقى آمال للجميع، والدنيا تبقى تبقى آمال للجميع. ما أحلى أن نعيش في بيت واحد، في بيت واحد. ما أحلى أن نكون في وطن واحد، في وطن واحد. ما أحلى أن نعيش في بيت واحد، في بيت واحد. ما أحلى أن نكون في وطن واحد، في وطن واحد. الحب للجميع.